السلام عليكم الناس، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم مع فيديو جديد. مرحبا بكم اختي مع فيديو جديد. كنت في الفيديو اللي فات شاركت معكم روتين تحفيزي، وقلت لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله غنشارك معكم شنو غندير هنا في ال séjour. ها انت اختي، ها شنو درت هنا في ال séjour. صراحة هاد salle à manger شحال من كنقول ندير salle à manger، ندير salle à manger، يلاه كتابتها البنات. الحمد لله على كل حال، الله يرزق كل واحد داكشي اللي كيتمنى. حتى حاجة ما كتجي ساهل، حتى شي حاجة ما كتجي، كل حاجة كتجي بوقتها. هادشي اللي بغيت نقول لكم. انا راه salle à manger شريتها، والماريو د البيت راه مازال ما درتوش، ها باش تعرفوا. يعني كل حاجة كتجي بوقيتها. ان شاء الله الماريو حتى هو قريب ان شاء الله. بالنسبة للفلوس ديال هادو، يعني كما في اي واحد اللي جيتي سولتيه يقول لك الفلوس ما كيتجمعوش. يعني اي حاجة بغيتي ديرها خاصك تجمع ليها، والفلوس في هذا الوقت هادي وكل شيء غالي وكل شيء، يعني من المستحيل، بالاخص اللي عنده salaire على قد الحال، الله يحسن العوال الجميع. يعني ما يمكنش يجمع باش يدير واحد الحاجه، يعني صعيب. يعني الحاجة اللي تجمعات كتجي شي حاجة اخرى كتسديها وصافي، هكا كتبقى غاده. داكشي علاش اضطريت انني نسلف فلوس الماريو وفلوس ال salle à manger. المهم ما نقولش شكون، ولكن المهم تسلفت فلوسهم باش انني، حيت الماريو كنت بحاجة ليه بزاف بزاف. راكم عارفين دابا راه عام تقريبا وانا ساكنة هنا في الدار، تقريبا عام مازال. المهم حنايا راه حنا في شهر 11 جبنا الرحيل للدار، يعني دابا راه عام باش جبنا الرحيل، ولكن ما سكناش نيت حتى ولدت في الجيران. المهم راكم شفتوا داكشي، يعني عام دابا تقريبا وانا مازال ما دايرة ماريو، عندي غير هذاك الماريو القديم البنات. والله الا محنة معاه بقوة الشرويط، بقوة ما كيتقاداش داكشي، يعني ضروري الماريو. داكشي علاش اضطريت انني نتسلف باش ندير الماريو وصافي. يعني مسلفه درت حتى ال salle à manger حتى هي، حيت البنات الصاله هنايا هي اللي كناكلو فيها وتكرفصات ليا ديال بصح. المهم ما نقولش لكم الزربيه كي ولات السداده، المهم راكم عارفين الوليدات والماكله وداكشي. داكشي علاش حتى ال salle à manger بالنسبة لي انا مهمه، حيت هي اللي بغينا نبقاو ناكلو فيها، يعني الماكلة وداكشي. كيما شفتوا الكوزينة هنايا وهنا salle à manger، يعني الماكلة حدها هنا، فهمتوا؟ الماكلة حدها هنا، يعني الصاله غتبقى موقره من ناحية الماكله. بيت الجلاس كذلك، ال tapisserie راكم عارفين مع الوليدات الصغار، واخا هذاك بيت الجلاس وتا هو ممكن يكون ديال الماكله، راكم عارفين مع الوليدات الصغار كيوسخوا بزاف، يعني خاص تكون واحد البلاصة اللي موقره، وال tapisserie كي دغيا كيطبع. واخا عندي هذاك اللون داك الخضيضر زوين، ولكن كيبان فيها كالطبايع. بعض المرات كياكلوا غير دانون ولا شي حاجة كيتمسح فيه دغيا كيكرم صافي كيولي مطبع. واخا كنضل نمسح فيه وراه anti-tache، ولكن واخا هكاك ما خصناش نبقاو ناكلو تما عاوتاني. وهذيك الزربيه ديال بيت الجلاس هي كتجمع شي تفرتيت ما نقولش لكم. المهم ما عليناش، ما نطولش عليكم، وشوفوا كي جات معايا، كي جات معايا اللي لابساها، كي جات هاد salle à manger هنايا. عطيوني الراي ديالكم اختي، قولي واش عندي الذوق ولا ما عنديش. المهم كما شفتوا هنا هاد الموكيت درتو في هاد اللون هذا، وما بغيتش الطبلة حتى هي نديرها مغلوقه. انا كانوا عاجبيني الطابلات مغلوقين، ولكن الا درتها مغلوقه غيجي داكشي كامل مغلوق. داكشي قلت ندير الطابله شوية مفتوحة في هذا اللون. هانتوما شوفوا كيفاش داير هذا اللون MDF، هذا الخشب MDF. صراحة زوين، فيها هاد السينته هذه هنايا في الذهبي، والكراسه على هذا الشكل. هانتوما الكراسة ديالها، درت البنات ربعه ديال الكراسة في البيج، ودرت هاد الجوج هذا في ال grenat. ما بغيتش ندير الكراسة بسته في البيج حيت ما غيجي ما غتعطيش منظر. داكشي هرست بال grenat، حيت عاوتاني في عقلي دايرة في عقلي من بعد ان شاء الله حتى تيسر الامور وداكشي الا بغيت نبدل الطلامط ديال. ديال الصاله ان شاء الله، غندخل فيهم الكرونه باش يجي داكشي assorti. اختي راكم عارفين. المهم كما قلت لكم، ها انتم الكراسه هاد الثوب هادو فيهم anti-tache، حتى هو زوينين مريحين ومخدومين مزيان. راه كنشوف شي salle à manger، يعني بحال هكا طابلات ديال الماكله، كيكونوا فيهم كراسة فيهم. دابا انا راه ماشي جيت وشريت، راه شحال وحنا كنتساراو كنتساراو كنتساراو. المهم هاد salle à manger خديتها من واحد السيد كاين حدا ماما. راه في الاخر ديال الفيديو غنخلي لكم واحد الفيديو صورت صراحة غير المحل من الداخل، ما صورتش من برا، ولكن جا في شارع بن هيثم. ماشي اشهار ولا شي حاجه. المهم اللي بغى كيبيع داك الشيء صراحة زوين، نتوما غتشوفوا في الاخر ديال الفيديو، واللي بغى زعما اللي بغى يمشي عنده. انا ماشي كندير له اشهار، بينو وبينو غير هاد salle à manger. والله الا كما قلت لكم، في الرومبا ديال الواد ديال الاتصالات، بحال اللي غادي الحين بيعات، بحال طالعين الحين بيعات، على يدكم اليسر كتلقاو واحد مول المحل سميتو، داير واحد لافيته كبيرة ديال سيمافليكس، اشهار ديال سيمافليكس وصافي، وكيبيع هادشي ديال الاثاث. بقاو غاديين مع شارع بن الهيثم غير الوسط، بقاو غاديين غير الوسط، غيبان لكم على يدكم اليسر، بحال اللي طالعين الحين بيعات. المهم كيبيع هذاك الشيء ديال الاثاث المنزلي، داكشي زوين، عجبني داكشي صورت عنه. كما قلت لكم، كنا كنتساراو كنشوفوا هكا les salles à manger، كنلقاو الكراسة البنات فيهم خطوطه بعدا، فيهم واحد الخطوطه هنايا، فاش كتقيسي الكرسي بحال هكا ما صامتش، ماشي صامت بحال هكا، كيبان لك داكشي كيتفش، داكشي كيتبوم بحال هكا، بحال اللي ما عامرش. واش فهمتوا؟ ما عرفتش كيفاش نوصل لكم message. وطفى ليا التليفون اختي وانا جلست كنحاجي وكنعبر لكم، نتوما درتوها في الراج. دابا كما قلت لكم، ما فين بقيت انا بعدا كاع؟ والله الا نسيت. في الكراسة يمكن، الكراسة. مهم خلاصه القول هو ان الكراسة هادو مختلفين على شي كراسة شفتهم، هادشي باش عجبتني هاد salle à manger. الكراسة ديالها صامتين والثوب ديالهم زوين وما فيهمش هذوك خطوطه، simple. انا ما كيعجبنيش هذوك الزواق وداك الشيء، كما شفتوا simple. الكرونه ديالهم هذا بوردو ماشي كرونه، اللون ديالو بوردو، نتمنى يبان لكم مزيان في التصوير وصافي. والطبله على هذا الشكل هذا، كاينين بزاف ديال الانواع كما قلت لكم، كاين الوان مغلوقه، كاين مفتوحة على هذه، كاين بزاف. انا عجبني هاد الخشب هذا حيت فيه هاد خطوطه كحلي بحال هكا، بحال ال meuble ديال التلفازه ديالي. غنشاركو معكم حتى هو في هذا الفيديو ان شاء الله. حتى ال meuble اللي درت في التلفازه في الصاله حتى هو فيه هاد الخطوطه بحال هادو، كيعطيو واحد النظر زوين بحال ديال الخشب. المهم تتقولي لي كيفاش جاتكم salle à manger. بالنسبة للثمن البنات اللي يسولوني على الثمن، صراحة هاد السيد هذا عرفتي شحال من مرة كنمشيو عنده، شي ثلاثة المرات ولا اربعه، والله العظيم كنمشيو ونرجعو نمشيو ونرجعو، حيت صراحة درت قلبت كنلقاهم غاليين، كنلقى 3000 درهم، 3500 اكثريه. وكما قلت لكم راه كنلقى في les pages فيسبوك، كنلقى les salles à manger بحال هكا، ولكن ما كنلقاش الطبلة اللي بغيت. واش فهمتوا؟ كنلقاهم ناقصين، كنلقاهم ديك 2400، 2500 درهم بحال هكا. الاثمنه كاينين، ماشي ما كاينينش، ولكن كما قلت لكم الكراسة ماشي بحال هكا، والطبالي كيكونوا طبالي زوينين، ولكن انا ما لقيتش الطبلة اللي بغيت. انا كنت باغا، عجبني هذا الموديل هذا، كنت صراحة باغا ناخذ هادوك اللي كيتزادوا كيتنقصوا، قلت ما كاين لا زعما ناخذها بحال هكاك، صافي خديت هذه. درنا معاه حيت ما كانتش عنده، كانت عنده غير ديال ربعه الكراسة، عاد commanda عليها ومشينا واحد 3 ايام بحال هكاك عاد جابها، هي والكراسه ديالها صافي. بالنسبة للثمن البنات كما قلت لكم، مع مشينا وجينا مشينا وجينا، خلاها لينا اخر ثمن ب 2700 درهم. 54,000 ريال، وعاد 100 درهم ديال مول الهوندا اللي جابها لينا. المهم تقامت لنا ب2800 درهم، 56 ب transport وكلشي. المهم هذا هو الثمن باش تقامت علينا، بلا زيادة بلا نقصان، بال transport ديالها 100 درهم ديال transport وصافي. المهم تتقولوا لي في les commentaires كيفاش جات، وما تديوش على راه اختكم مازال ما كاين لا ديكورات لا حتى شي حاجه، داكشي باقي simple، لا هنايا ولا هنايا. تما حاطه واحد المبيخره كانت جابتها ليا ماما شحال هادي فاش يلاه ولدت، وهذيك الله كانت عندي في الدار الاخرى حتى هي وصافي. هنايا في الطبيله راه مازال خاصني نشري لها ميكا، هذاك اللي تيكونوا غلاض شوية، ما عرفتش شحال كيديروا الصراحه. خاصها ميكا، مازال ما كناكلوش عليها البنات، كما قلت لكم مازال ما كناكلوش عليها حيت خاصها ضروري ميكا، ما يمكنش تبقى هكا. راكم عارفين مع الاكل اليومي وداكشي راه ما يمكنش تبقى هكا، غتخسر. ضروري بغيتو تحافظوا على الحاجة ضروري خاصها تغلف. المهم خاصني نشري لها ميكا، وضروري نشري لها شي vase، المهم شوية بشويه. راكم عارفين كما قلت لكم، انا تسلفت الفلوس ديال هادو ديال salle à manger وديال الماريو غير باش نسد واحد الجانب وصافي. اما الديكورات وداك الشيء راه باقي اختكم شوية بشويه. وهذا هو البلاكار اللي وريتكم في الفيديو اللي فات، ما ديوش على الرارونج وداك الشيء، صاكي تا هو محطوط تما بالغد سوي. المهم ما ديوش على داك الشيء. المهم شوفوا غير بلاكار، وهنايا قولوا لي كيفاش جاكم هذا الشيء. ان شاء الله فوق هاد البلاكار هذا عندي واحد الفكرة دابا نبارطاجيها معكم ان شاء الله ملي نديرها. انا كنقول ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله حتى يكتب، كل حاجة كتجي بوقتها البنات. المهم هادشي اللي كاين، عطيوني الاراء ديالكم. ودابا يلاه معايا باش نوريكم ال meuble اللي درت في التلفازه في الصاله. ها نتوما البنات، هذا هو ال meuble اللي درت في التلفازه في الصاله. المهم هانتوما شوفوا كي جا حتى هو، نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا العود اللي قلت لكم راه بحال هذاك اللي في salle à manger. ها نتوما شو حتى هو فيه هذوك الخطيطات بحال هكاك في الكحل، غير هذا مغير شوية في اللون على الطابله ديال salle à manger. هانتوما شوفوا قولوا لي كيفاش جا حتى هو. كما قلت لكم الديكورات راه ما كاين الديكورات البنات راه ما كاينينش، غير المهم حاطه المصحف تمايا وهذيك واحد الصنيديقه نجمع فيها الريال وصافي. المهم باقي خاوي شوية بشويه، بنادم نقطة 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 حتى يحمل الواد كما كيقولوا. حتى حاجة ما كتجي بالزربه، كل حاجة كتجي بوقتها. وان شاء الله عندي افكار ديال الديكورات، خاص غا هادو خاصها الفلوس، هما اللي كيقادو كلشي صراحه. قويا الا ما كانوش فلوس ما كاين والو. الحمد لله على كل حال. هادشي اللي وصلنا ليه البنات وحق الله راه شي حاجة كبيرة بالنسبة ليا والله. اي حاجة كتزيديها في دارك ماشي في ديور الكرا، في ديور الناس وداكشي، عارفه راسك غطرحي وداكشي غيتهرس وداكشي يخسر، شي يجيك في الدار الاخرى ولا ما يجيكش. هذيك شوية كتجيك قاصحه، كضطري انك تنازلي على بزاف ديال الحوايج باغاهم. ولكن فاش كتكون دارك كتجيبي ليها اي حاجة، اي حاجة كتجيبيها بحلاوتها، فهمتوا؟ كتكون واحد الحلاوة خاصه، يعني حيت هذيك دارك كتقاديها كما بغيتي، كما داكشي اللي كتمناي، داكشي اللي كتحلمي به. الله يرزق كل واحد داكشي اللي كيتمنى، والله يسهل على كل واحد وعلينا وعلى جميع المسلمين يا ربي، والله يرزقنا من حيث لا نحتسب يا ربي، امين. المهم حتى تقولوا لي كيفاش جا هذا ال meuble. بالنسبة لهنايا نوريكم هادو البنات راه كيتحلوا بحال هكا، نتوما راه دايرة فيهم غير الروينه. هادو ديال عيد ميلاد ديال اسراء. المهم خبيتهم هنايا، درتهم هنايا، درنا لها واحد النهير غا بيناتنا. المهم اختي التليفون ما عرفت مالو معايا اليوم، خوا من la charge، قادينا la charge، خوا stockage، عمر stockage انا خوا. المهم كما قلت لكم هذا انت اختي، وهذا حتى هو هكا كيتحل فيما تسكا هكا حتى هو، هانتوما دايرة فيه غير هادشي. المهم صافي. وفيه هاد les étagères هنايا، ممكن تحطوا شي حاجة هنايا. هنايا. المهم الديكورات كيجيو زوينين، وهذا ديك الطويلة اللي فوق بحال هكا هادشي. المهم كنت صراحة كنت باغا نديرو بالقبص، ولكن كل خيره فيها خير، ما كتبش نديرو بالقبص وصافي. في الاخر الصراحة كنت نقول كون درتو بالقبص كنت نادم معايا الحال. مازال هكا هاد ال meuble هكا كيجي بالخشب كيجي زوين صراحة. المهم هذا هو الاخر ديال الفيديو. قولوا لي كيفاش جاكم هادشي وكي جاكم الذوق ديالي، ولا خاص شي حاجة تبدل، شي حاجة تزاد، ولا ديك لي خاص بزاف شلا يتزاد، ولكن كل حاجة كتجي شوية بشوية. الحمد لله على كل حال. كما قلت لكم غير ملي كاينين في دويرتنا هذيك هي الدنيا وما فيها. المهم تتقولي كيفاش جاكم هادشي، وعطيوني الاراء ديالكم في les commentaires، وما تنسونيش من les likes ديالكم. والا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ما تنساوش تشاركوا وتفعلوا الجرس واللايكات البنات و les commentaires كيعطيو تشجيع اكثر. ما كنتمنى انكم تشجعوني باش نولي نحط فيديوهات بزاف، واخا مع سهيل كاين فيديوهات. المهم تهلاو في راسكم، تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم.